القاصرات المتعاطيات للمخدرات هما في الحقيقة اللغة القانونية احداث. كاين الحدث هو القاصر. القاصر هو كل شخص عنده قل من 18 سنة، اذا قام بارتكاب جريمة يسمى حدثا. مزيان. واش عندنا اشكال؟ راه طرحوا اشكال واش من حقنا نعالجوهم والموافقة الابوين الى غير ذلك. عندنا جوج ديال الانواع. قانون المسطره الجنائي كيعطينا حلول: اللي عنده اقل من 16 سنة واللي عنده ما بين 16 و 18، وبجوجهم اذا تعرضوا هذه الاحداث بحال الان، بحال هذا الاشكال هذا ديال يعني انهم مدمنين على استهلاك المخدرات، كيتسموا احداث في وضعية صعبة، يمكن لقاضي الاحداث ديك الساعة كيتدخل، كيرجع هو الاب ديالو كيتدخل، عنده حلول: اما كي يامر بايوائهم في احد المراكز ديال الايواء، وهنا كيكون ممكن حتى احد المراكز المتخصصة لعلاج الادمان الى غير ذلك. وكاين واحد المدة شحال بالنسبة ل 16 18، كيقول لك القانون على انه على ان لا يتجاوز 3 شهور. فيش كيفاش يتعاملوا مع هذيك البنت. البنت عندها مشاكل اخرى بغض النظر على المشكل ديال الحمل ديالها، هو اللي عنده علاقة مع الادمان ديال المخدرات، وما كيعرفوش اما غيعملوا لها كيحبسوا عليها المخدرات وكترجع في واحد النوع ديال العنف. ما يمكن ليهمش هما كمؤسسة اللي كتحترم راسها عاوتاني تسهل لهم المخدرات. كيكون المشكل الولوج غديها عند un centre psychiatrique، عندهم مشاكل اخرى. المهم كنظن بان هو المشكل ديال الجمعيات اللي كنعرفوا انا، لا الذكور ديال البنات اللي عندهم مراكز اللي كتعامل مع هذا النوع ديال الاطفال، يكونوا بنات عندهم مشكل ديال الحمل ولا زعما مرفوقين باطفال صغار، هو اساسا المشكل ديال الادمان. Donc ma question قبل ما ندوز لها هي ديما كنلقاو في les suivis ديالنا، surtout مع les mineures usagères، وكتلقاها بنت وحامله، maman célibataire، vu ان الخدمة ديالنا والشغل ديالنا 100% maman dédié justement les mères célibataires. Donc بالنسبة لنا حنا عندنا un foyer d'accueil d'hébergement اللي الطاقة الاستيعابيه ديالو هي 13 سرير، ولكن ملي كيجيو des cas بحال هكا اللي هي une mère célibataire mineure usagère de drogue، la situation de rue. Voilà, alors cet événement s'inscrit dans l'engagement de l'ONUDC, de l'ONU-SIDA et de l'association ARCID pour aider les personnes usagères de drogue. Ça entre dans le cadre du partenariat et du travail que l'on mène conjointement. Et cette journée, c'est une journée qui s'inscrit dans les 7 jours d'activisme pour la lutte contre la violence faite aux femmes, avec un éclairage spécifique violence basée sur le genre, spécifique aux femmes usagères de drogue. Donc le but, c'est de mettre en lumière les défis rencontrés par cette tranche spécifique de la population, des besoins et aussi de discuter des solutions qui pourraient justement aider cette tranche vulnérable de la population à une meilleure réinsertion, une meilleure réintégration, un accès aux thérapies et aux services psychosociaux pour renforcer l'existant. كيطالبوا مثلا بحسن السيرة ولا السجل العدلي، وهنايا يعني كنلقاو واحد الاشكال انه يعني الناس مثلا كنخدموا الناس في اما الامن الخاص او لا بعد او لا في ال câblage او لا في شركات اخرى، ولكن حتى كيخدم، ولكن في الاخر كيطلبوا الوراق ديال السجل العدلي ولا حسن السيره، ولا كيشكل عائق. وبالتالي ان هاد الناس اللي هاد الهاجس ديال الادماج الاقتصادي ديال هاد الفئه، مثلا النساء ولا الناس اللي مدمنين المخدرات، كيضطروا انه يرجعوا للتجارة في المخدرات ولا الادمان عليها، في حين ان سوق الشغل كيكون هذا عائق. بالتالي كنتمنى انه يكون يعني ان اما يتصدر قانون ان المشغلين ما بقاش يطالبوا الناس بحسن السيرة ولا السجل العدلي، او لا انه يتسرع برد الاعتبار.